كلتها ماديا كلت فيها العصا مزيان، كلت العصا مزيان. انا ما لقيت منصاف، لقيت لي بوزوان بازيك اصاحبي، بازيك اصاحبي، باش تشري ماكينه تحسن وجهك ما عندكش اصاحبي. شتي داك اللي تيقول لك راني ديما موتيفي وديما بغيت ندير وهادي، تيكذب عليك هذاك. لا نفرج في شي فيلم ولا نفرج في شي فيديو باك يعاد عليك، لا هذا خطا. هذا انت بتدير اشنو هي لا لوكاسيون سيزونيير؟ تدير ان سيرفيس اوتيلي بحال لوطيل، بحال لوطيل تدير، فهمتي؟ نفس السيستم. واش لوطيل كاين غير في شي نصيحه في الدنيا خويا؟ شنو نصيحتك لموظف باغي يخرج يدير المشروع ديالو ولاقي اكبر ضغط من العائله؟ سؤال زوين هذا. واحد الموظف بغا يخرج يدير المشروع ديالو ولاقي ضغط من العائله. شوف هذا تبقى كما تنقولوا حنايا حاشيه، يعني تبقى تفيق وتمشي تخدم مع راساتك عشية ترجع عاوتاني ترجع للدار تنعس مع راساتك دير نتفليكس والحياة السعيدة غتسمح غتسمى الطحن. جبد اللعقة. سي يوسف، واحد السؤال الله يرحم الوالدين، سميتي ياسين وكاين ماشي مشكل، عندي خويا سميتو يوسف. الحمد لله. L'investissement locatif est meilleur pour un logement dans une grande ville ou dans une ville côtière pour la location saisonnière. شوف هما بجوج فيهم. شي في لي غون فيل ماشي بالضبط لا لوكاسيون سيزونيير خاص تكون ديجا شي بلاصه لي توريستيك، لا هذا خطا. هذا انت بتدير اشنو هي لا لوكاسيون سيزونيير؟ تدير ان سيرفيس اوتيلي بحال لوطيل تدير، فهمتي؟ نفس السيستم. واش لوطيل كاين غير في البلايص لي توريستيك؟ لا تلقاه في السونطافيل حتى هو صافي. والافونتاج عندك انت في لا لوكاسيون سيزونيير بحال لوطيل هو انك تي بو اوفير واحد لو سيرفيس اوتيلي ويقدر يجيو تو غيستس ولا تري غيستس يجيو عندك ويخلصوا ثمن ديال واحد. هذا افونتاج. هذا يعني مشاو لوطيل بوم غيتيبل عليهم الثمن. دونك يعني تقدر دير حتى في السونطافيل ما كاينش مشكل. ابارتمون في السونطافيل كاينش بقى ستيكي شويه وحلق على اللعيبات والله يسر الامور. نتمنى نكون جاوبتك. الله يخليك. واش كدير دورات تعليميه في شي سيت؟ لا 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 هذاك الشيء ما نعرفش ليه، ما تنعرفش انا داك الشيء اللي تنعرفو تنحاول نبارطاجي معكم صافي في سبيل الله. شي نصيحه في الدنيا خويا؟ اش نقول لك؟ دير العاقه وتهلا في والديك. اش نقول لك انا؟ وتهلا في راسك وعيش الحياه، والحياه زوينه. اش نقول لك؟ شنو تقنيات باش نلقى كليان نقي تخدم ليك انت نقي؟ ما فهمتهاش مزيان هاد اللعيبه ولكن نحاول نشوف نفهمها صح. شنو التقنيات باش تلقى كليان نقي تخدم ليك انت نقي؟ يعني واقيلا زعما تلقى كليان مزيان ويخلصك وتربح معاه مزيان. هادشي واقيلا. قولي با ياسين، عاود لي هاد لا كيسيون. التسويق على فيسبوك؟ ما فهم ما فهمتش. شنو السر في التحفيز الدائم؟ رشيد زوينه هاد اللعيبه، زوينه لا كيسيون زوينه. انت شوف شتي داك اللي تيقول لك راني ديما موتيفي وديما بغيت ندير وهادي، تيكذب عليك هذاك. لا نفرج في شي فيلم ولا نفرج في شي فيديو باك يعاد عليك. لا موتيفاسيون تتموت. شنو اللي تيخليك انت باقي عايش وباغي تزيد وباغي تزيد؟ هذيك لا ديسيبلين،
هذيك لا ديسيبلين ديالك وعندك واحد لوبجيكتيف خاصك تخدم عليه. حط واحد لوبجيكتيف وانت وزاد ديسيبليني انك توصل داك لوبجيكتيف، هي اللي تخليك. اما ديك لا موتيفاسيون تتموت، جوج ثلاثه مشات. لا ديسيبلين وكاين واحد لوبجيكتيف، كاين واحد لا فيزيون، فهمتيني، خدام عليها سير طحن. دونك نتمنى الميساج يكون وصل لك باراشيت. باسم كيفاش من نظرك تتجاوز مشكل الارقام؟ مشكل ديال الارقام يعني يعني باسم بغيتي تقول لي على ما فهمت انايا تيبان لك الارقام يعني شي حاجه اللي صعيبه ياك، هادشي اللي فهمت انايا، ولا شي ارقام تتخيلهم تبان لك مستحيل توصل لهم؟ شرح لي اكثر. كاين شي ربح في البناء العشوائي. البناء العشوائي تجيني بحال لا تحط فلوسك في هادشي ديال بحال المهم ما نقدرش ما ياخذوش من عندي واحد انه كتشبيه محروف، يعني كتشبيه زعما ما فيهش يعني ما لا جدال فيه، ولكن نقدر نعطي واحد المثال. تجيني البناء العشوائي بحال لا تحط فلوسك في الكريبتو، تقدر تضرب فلوسك ولا تريبليهم ولا تضربهم في 100 ولا ما عرفتش شنو، تقدر ما يكون عندك والو، يجيو يحيدوك داك العجب ديالك وصافي وضربك تاع. دونك هذا هو اللي تيجيني انايا، يعني ماشي شي حاجه اللي عندها اون لوجيك وعندها اون باز. ليح فلوسك ويقدر يعني تجي تبان لك بالضربه شي واحد يعطيك الدوبل ولا التريبل في هذيك البلاصه صافي وتسيني مع الكونطا عند المحامي، ولا ينزلوا عليك يقول لك اخويا خوينا هاد البلاصه خرج فيها البلان، انت اصلا عشوائي هنايا. كيفاش كتلقى السوطيطونس مع البريفي؟ كيفاش كتلقى كيفاش تلقى السوطيطونس مع البريفي؟ السوطيطونس ماشي السوطيطونس هو جو ديليغ الخدمه لشي واحد، واش تقول كيفاش تلقى زعما الخدمه لي بريستاسيون مع البريفي؟ خويا محمد شوف البريفي وين خدامين باغ ريكومونداسيون صاحبي. قلت لك انا صاحبي تا كارت فيزيت ما عنديش، تعرف معايا شي واحد تقول لي كارت فيزيت تموت حتى شي كارت فيزيت اصاحبي، كارت فيزيت ما عنديش، الا خدامين باغ ريكومونداسيون هذا تيلوحك لهذا، هذا تيلوحك لهذا، هادشي اللي كاين. زعما تقول لي تنقلبوا ولا شي واحد ما تنقلبوش، هذا تيلوحك الاخر. شنو نصيحتك لموظف باغي يخرج يدير المشروع ديالو ولاقي اكبر ضغط من العائله؟ سؤال زوين هذا. واحد الموظف بغا يخرج يدير المشروع ديالو ولاقي ضغط من العائله. شوف هذاك الضغط ديال العائله هو ضغط عادي فهمتي. الدار تيشوفوك انك نتايا عندك واحد سيرتان ستابيليتي مرتاح بخير في خدمتك، تجيهم في شكل انك انت غادي تخرج وغتخلي خدمتك وغتلحق شي حاجه مجهوله، يعني تقدر تصدق تقدر ما تصدقش، هذه عاديه، مساله عاديه. ولكن كيفاش تقدر دير هاد اللعيبه؟ كاين واحد لاستوس، ما ديرش الخطا اللي كنت درت انا، يعني بات ما صباح كنت خدام سالاري، فقت اللي غدلي بالصباح قلت لهم والله ما غنمشي، كليت فيها العصا مزيان، كليت فيها العصا مزيان ابا لا ريزيستونس ديال العائله ان كلشي قلبوا وجهه ليا و حتى واحد ما حتى واحد ما بغى يدوي معاك، بغى صافي يقلب انت بوزات على اللوزه صافي، حتى واحد ما بغى يتعامل معاك. كلتها ماديا كلت فيها العصا مزيان، كلت العصا مزيان، الا ما لقيت منصاف، لقيت لي بوزوان بازيك اصاحبي، بازيك اصاحبي، باش تشري ماكينه تحسن وجهك ما عندكش اصاحبي، فهمتيني. كانت الوالده تدبر عندنا بشي 10 دراهم ولا 15 درهم تاخذ من عند شي واحد في الخوت باش تتصوري، يعني كليت فيها العصا مزيان.
بعصا مزيان. النصيحه ديالي اللي كنت نتايا هو اشنا هو، الا كنتي تخدم في النهار تخدم مثلا واحد 8 ولا 9 السوايع جوج دي نامبورت كوا، حاول تكونسونطرا على شي لعيبه، شي لعيبه حتى شي ستون تيبان لك، دير فيه، غدير واحد لوبجيكتيف ديال واحد ساعتين في النهار غتخدم في هذاك الستون. غتقول انا شنو هو تنخدم، عارف شنو هو، تنخدم ديفلوبور ولا شي لعيبه ولا هادي، اسيدي غنشوف نبدا نتبع لي ديفلوبور في الانستغرام ولا في الفيسبوك ولا في لينكدين ولا ما عرف شنو، متبعهم وعارف ستيل كيفاش تيخدموا هذوك الفريلانسر ديالهم. يعني خاصك دوز اول حاجه، خاصك دوز الفريلانسر، وحاول تخدم واحد ساعتين ولا ثلاثه السوايع بلا داك خدمتك اللي تخدم بها، حيت نورمالمون هذيك خدمتك تعتبرها نتايا بحال اون بوس تعطيوها لك باش تلقى ما تاكل او تشرب، ولا كان عندك شي مسؤوليات باش تلقى دوك المسؤوليات ديالك، مثلا عندك ولادك، عندك المراه، عندك الوالده، عندك الوالد، يعني عندك واحد شويه الفلوس باش يعني مثلا باش تمد يدك لتا واحد، حيت دابا شنو الشطار، انت تبغي تكونسونطرا مع الخدمه ديالك، يعني انت الخدمه ديالك، يعني الحاجه اللي غديرها انت، دير بيزنس ديالك، ماشي ايطون سالاري خدام مع شي واحد، هذيك تسمى وظيفه. ملي تكونسونطرا على الخدمه ديالك اللي بغيتي دير انت، داك البيزنس اللي بغيتي تورمونتي نتايا، خاص تكون عندك واحد شويه لا ستابيليتي فينونسيير، فهمتيني. خاصك مثلا داك لي بوزوان بازيك ما يكونوش شي باسطور، مثلا بحال الدار، بحال الماكله، بحال لي شارج ديال المهم طام، خاصهم شي باسطوك هذوك، فهمتيني. مصايف شويه باش تمشي تشرب قهوه، آه، غازوال ديال الطوموبيل، هاد الحوايج الا كانوا عندك تيسهلوا لك الخدمه صاحبي. مثلا دي فوا تيبغي تعيط لك كليان، خاصك تمشي تشوفو ولا تشرب معاه قهوه وما عندكش الغازوال في الطوموبيل، نقولوا حنا سيدي ما عندكش طوموبيل، ما عندكش صاحبي، ما عندكش حتى باش تمشي تاخذ في الطاكسي، الوغ هادشي تيبازط وتيضموندي انرجي كبيره باش يلاه تمشي تحضر. مثلا انت سيدي بغيتي تمشي عند كليان وتخدم ليه واحد اللعيبه مثلا تساوي هادشي، تساوي واحد 1000 درهم، الا كنتي خدام غتقدر توفر ديك 1000 درهم. مي الا ما كنتيش خدام اش غدير؟ خاصك دير واحد ليفور كبير، بحال شنو هو دات لي الطياره، خاصك دير واحد ليفور كبير باش تحضر ديك 1000 درهم. خاصك شحال غنت حضرتي ديك 1000 درهم، عيط لهذا غادي يعطيك 100 درهم، غادي يعطيك 150 درهم، غادي يعطيك 500 درهم، غتبقى تتحضر ديك 1000 درهم. يعني ضرب شي واحد ساعتين ثلاثه السوايع ديال الانرجي ديالك باش تحضر ديك 1000 درهم باش يلاه تبقى باش تخدم ديك اللعيبه باش اللي بها السيد. اما الا كان عندك هذوك شويه الفلوس صاحبي تتمشي تكونسونطا على ديك الحاجه، تمشي تصوبها، تليفي لي المسائل ديالك وتتخلص. دونك نتمنى نكون جاوبتك. قلت لك ونكمل لك، يعني وليت ندير واحد ساعتين ولا ثلاثه السوايع في النهار. شوف خاصك تكون مونجاجي ديال بصح، ومونجاجي ديال بصح، ما هذيك ساعتين ولا ثلاثه السوايع خاصها تكون، ما ندويش لك على الويكاند، شي الويكاند، شي الا كنتي من النوع ديال الويكاند وبامبا بور البواط دو نوي وسامدي سوار، نسير الهضره كامله تنقول لك. مي الا كنت ندوي على شي واحد ملتزم وباغي يوصل، فهمتيني، باغي يوصل، غادي توصل بهاد لا ميثود. كنتي بغيتي تبقى كما تنقولوا حنايا حاشيه، يعني تبقى تفيق وتمشي تخدم مع راساتك عشيه ترجع عاوتاني ترجع للدار تنعس مع راساتك دير نتفليكس والحياه السعيده، غت غتسمحل من القدام، والله غتسمحل، ما غنسميهاش حاجه اخرى، مي غتسمحل. هادشي والله تنقولوا عن تجربه، تجربه عشتها، وتجربه تنشوفها عاشوها ناس قابلين، تسمحلوا بزاف والله تسمحل. دونك ما الخوت تفكروا، سيتو الناس اللي باقي ما عندوش لي شارج وباقيين يلا اون كو دو فورماسيون دابا تيقراو هادي، حاولوا ديروا المشاريع ديالكم، والله واحد
واحد الحلاوه، واحد الراحه، شي حوايج زوين. دونك هادشي اللي كاين. نتمنى نكون وصلت لك الميساج. مي غنوض شي وحدين ماشي كلشي غيكون فهمتي غيدير الشركه ديالو وكذا وهادي. المهم راك عارف الجواب ديالي في هذا الموضوع. كملوا. نتمنى نكون جبتك اخويا موغا تيكس ستور. نتمنى خليهم اصاحبي كتحطم ليهم الحلم ديالهم. ما فهمتش شكون عام كنتي سلفها خديت في 2006. وكيل اسامه شكرا ليك انت. لا حطيت لي حطو في البيو. شنو اللي حطوه في البيو؟ فعل فاعل مفعول به. فكرة مشروع ب 30 مليون سنتيم. عطيها ليا. عندك ما دير بها. عطيني ديك 30 مليون سنتيم وما عندك ما دير بها صاحبي. لا بغيتي تفكر فهمتي على حسب ما عرفتش شنو تدير نتايا. فهمتي الا كنتي تفكر في مشاريع العبيطه شي بحالي انا بحال كيما تندير شي محل وكاين شي محل شي 30 34 تشري شي محل كتكيب واحد 4000 5000 درهم في الشهر يدخلها لك فهمتيني. ولكن انا يعني ماشي حيت كاين دابا تيدير هذا المشروع صافي وتيمشي. انا داز محل هاد الشهر خصني الشهر الجاي نمشي نقلب باش ندير محل اخر فهمتيني. يعني خصني ندور ديال العام يبقى عندي 3 4 فهمتيني بحال هكا تنفكر انا. مي الا كنتي انت تفكر انك تخدم ديك 30 مليون اللي عندك وصافي يعني فكر دير بحاجه اخرى. مي انا المشاريع العبيطه ديالي هي هادي. خويا بغيت نمشي نتفات وبديت نمشي نبدا واش صح نكمل. خويا بديت نبدا مشروع سبعة الموظفات وبديت كنوجد مع المبادرة الوطنية. واش تنصحني نكمل؟ قلت يا صاحبي كمل اصاحبي كمل. المشروع ديال المنظفات كله صاف فيه صيفة وساهلة وما صعيبش. كمل طحن الدراري جبدوا اللعقة. مرحبا بك خويا في مدينتك عزيز وشرفتينا. الله يكبر بك خويا العفوي. شكرا لك وشكرا للناس ديال الصويرة كاملين. السلام عليكم ورحمة الله. خويا ياسين أنا موظف جمعت شي فلوس ما عرفت واش نشري شي شقة حيت أنا باقي كاين ولا ندير مشروع نعاون به راسي. خويا عبد الهادي شتي لو في إلا شي أنا نعطيك مثال. إلا كنتي مثلا كاين مثلا بواحد 3000 درهم مثلا كنتي كاين ب 3000 درهم وهادوك الفلوس اللي عندك غتشري بها واحد الشقة وهذيك الشقة السومة الكرائية ديالها هي 5000 وفوق ديك 3000 درهم وانت في الوقت ديالك تخدم فول تايم يعني ما كاينش والو ما عندكش باش دير. نقول لك سميتو شي ابارتمون اخر وبقى انت كاين وكاين الابارتمون ديالك بثمن يكون طالع. هذه من جهه ثانيه كاين المحلات التجاريه. غتشري محل تجاري. هاد القضيه ندوي عليها. دابا كاين بزاف دابا ديال الناس تيشريو محلات تجاريه. مزيان تشري محل تجاري تيقول لك حكا انا ما غاديش نكريه السيد اللي غيدخل عليه حكا غيدي ليا المحل غيكري تسمى الفون دو كوميرس وغيدي ليا المحل. اغلبيه تيقولوا هاد القضيه وهادشي اللي كاين. انا الغرض ديالي ملي تنشري محل نكريه يعني انني مبغيتش نخدم فيه. مزيان. وفي القانون ديال الكرا كل 3 سنين تتزاد تقريبا واحد 5% هذيك السومه الكرائيه. يعني الا كنتي كاين ب 100000 ريال من 3 سنين تتزاد 5% على ديك 100000 ريال يعني تتولي 105000 ريال في 3 سنين. مزيان. داك السيد الا باع داك لو فون دو كوميرس الا باعو
إلا باعو تتاخد فيه نتا تقريبا جو بونس واحد 20 à 30%. لا لا عقلت بحال هكا. المهم كاين كتاب ديال قانون الكراء ديال 2000 جو بونس 2017 ديال 2017 فيه هادشي بالديتاي. تيقول لك المهم تيقول لك بنادم تيقول لك لا غير مشيت ليا سميتو خصني ندير معاه عقد التسيير. اغلبيه تيقولها واسمع هاد المعلومه تيقول لك عقد التسيير دير هاد القضيه في بالك. شي ملي تدير انت تدير عقد التسيير مع شي واحد تدير مع عقد التسيير اوتوماتيكمون ديكلاريتي داك السيد انه خدام معاك كمسير. يعني نتايا كمشغل خصك تخلص ليه لي شارج سوسيال ديالو، خصك ديكلاري في لا CNSS، تخلص ليه لامون ديالو وتخلص ليه التقاعد ديالو. واش فهمتوني؟ يعني ان فوا غيفوت 6 شهور انت مطالب ان داك السيد كتخلص ليه لي شارج سوسيال ديالو. دابا بزاف ديال الناس ما عارفيناش هكا دار عقد التسيير. اللي فاهم تيفوت 6 شهور تيجري عليه تمشي عند الانسبكتور دو طرافاي تيعطيه انا خدام مع سيدات السيد، انا خدام مع انت شو كونطا امتى سينينا عام عامين 3 سنين، عطيه لي شارج سوسيال ديالو يلا هي فك يعني مديرش فيها قافز. نتمنى هاد المعلومه تكون وصلاتكم. هاد المعلومه. سياسيا في نطاق هاد الجولة اللي كدير ونقدر نقول لك انا اللي فاهمك علاش حيت كنبدل الطاقة بانت ليك شي حاجة في الواقع ديالك في كذا بدا كيخامز مهم هضرت لينا على الطاقة. وهي شوف هي تتسافر ملي اون فوا لو في تتسافر تتبدل تتنور الانرجي ديالك هادي علميا هادي. دونك انت تتخرج بعدا من البلاصة ديالك نفسيا بعدا ترتاح وتيسطيونا شي وحدين تلقاه ساكن في باسما ياك تمشي تسافر تمشي كاين باسما وساكن في باسما فيها الجيران وفي شي داب وتمشي يبدل المدينة وتمشي لباسما فيها الجيران. لا صاحبي الكونسيبت ماشي هو هذا. الكونسيبت هو خاصك تبدل البلاصة اللي فيها داك السيستيم اللي عايش فيه انت خاصك تبدلو كامل فهمتيني باش متبقاش تحس بداك الروتين باش الانرجي ديالك تتبدل تلاقى مع ناس اخرين تشوف شي ريترو شي تساطيا شي لعيبات ما مولفهمش تما فين تبدل الانرجي ديالك. خويا سير خديت واحد الشقة بالكونطا عن طريق المحامي مقبول لدى محكمة النقد. واش الشقة محمية واش يمكن لي نكريها بلا مشكل؟ تكريها بلا مشكل. غنسولك اخويا بوكو زي شي سميت تديرو بوكو زيزام خويا بوكو زيزام بزاف ديال الزيزام. سميتو واش ديجا الكونطا اللي درتو نتا درتو عند المحامي واش مشيتي له في دار الضريبة؟ جاوبني. فكرتي تهاجر في المغرب؟ نمشي نضرب شي دوار هذا هو الشيء واش فكرت نهاجر في المغرب. مي ما عمري زعما فكرت زعما نعيش في شي بلاصة غير المغرب. ما عمري فكرت فيها ما عمري ميم كنت حاذق ما عمري فكرت. كنت ديما تنقول خصني ندير العاقل ديالي.
واللي ما بغاش يخرج من المحل. طب تخيل معايا دابا باش تفهموا شنو هو الاصل التجاري. الاصل التجاري باش تفهموا شنو هو. دابا انا سيدي عندي واحد المحل. هاد المحل جا فواحد البلاصه. هاد المحل جا فواحد البلاصه و و كيتر واحد السيد دار فيه مخبازه. تبع معايا فهادي، دار فيه مخبازه. انا خدمت فيه خدم فيه داك السيد، خدم فيه واحد 5 سنين. 5 سنين داك المحل تعرف عندنا فيه مخبازه، وفي مخبازه مزيانه تتصاوب الخبز مزيان، وبدا تيدخل العاقه مزيان. انت كمول المحل بالك السيد تيدخل مثلا 30 مليون في الشهر، هو كاين عندك ب 8000 درهم. انت انت شنو تتقول؟ تتقول اش غدير؟ انا غنجري على هاد الخيمه، سميتو، نجري على الخيمه وناخذ انا المحل صافي، ونخدمو انا وندخل انا واحد 30 مليون، 29 مليون، 28 مليون ندخل في هادشي. ولا القانون حما داك السيد مول الاصل التجاري هذاك. الا بغيتي المحل ديالك، هاد المحل غتيخلص تيدخل مثلا 30 مليون في الشهر. اش تيقول لك الا بغيتي تاخذ المحل خصك تشري من عنده الفون دو كوميرس. والفون دو كوميرس ساوي القد والقد ديال هاد لاكتيفيتي اللي كاينه، ساوي القد والقد. فهمتيني؟ تيبيع لك الفون دو كوميرس. الا بغيتي يبيع لك الفون دو كوميرس مرحبا، ما بغيتيش يبيع لك الفون دو كوميرس ما يقدرش يحيد لك من تما، وعنده الحق داك الفون دو كوميرس هو يبيعو لمن من برا. دونك واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ القانون بحال هكا تيحمي مول المحل، وتيحمي حتى السيد اللي كاين، تيحميهم بجوج. حيت شحال من واحد دابا تيحرك المحل، تيخدمو تيحركو سميتو، تيجي مول المحل تيدير له تهلا كان هنا. لا معلم، كاين واحد لو فون كوميرس تما. نتمنى نكون جاوبتك. ياسين الله يجازيك على المعلومات، الله يكبر بك اخويا عبد الحق. جمع واحد الباكا باغي نستثمرها 50K. 50K واش مغربيه ولا امريكانيه؟ واش تيقولوا لها واش بلديه ولا روميه؟ بلديه هي بالدرهم، وروميه هي بالدولار. انا في اكادير فكرت ناخذ على هاد اللعيبه ديال البلديه ولا روميه. كنت نريح مع وحدين، تنقول ليه بشحال هاد اللعيبه؟ تقول لي 200 2 متر. تنقول لي 200 بلدي ولا رومي؟ عرفتي 200 شنو هو؟ 200 هو مليار. فهمتي؟ متيقولش مليار بحال هكا. حتى حنا تنقول المليون تنقولو باكيه، ولا هادي 2 باكيات، 3 الباكيات ولا بايكه. تجاوب بالميتاوات وتيقول لي واش رومي ولا بلدي؟ تيقول لي بلدي رومي. المهم بحال هكا الجارغون ديال 50 كان في أكادير. فكرت ناخد دار، ولكن الحياة بين الدار والأرض شي إفادة. الله يجازيك. واخا شي سؤال زوين بطبيعة الحق. انت في أكادير عندك 50 كا، يعني غالبا غتكون 50 مليون، غتكون بالدولار. أنا في أكادير فكرت ناخد دار. دابا انا نقول لك لافونتاج ديال الارض ولافونتاج ديال الدار. دابا الدار تدخل لك الكاش فلو في الشهر، تدخل لك واحد الامانه في الشهر، وتتزيستي لانفلاسيون. جوج حوايج: كاش فلو في الشهر تدخل لك صيفه، وتتزيستي لانفلاسيون، يعني ما عمرها تطيح في الثمن ديالها. فهمتيني؟ واخا تيقول لك هذاك العقار تيطيح ولا هادي، خليه ما تبيعش. طاح داك الشيء بان لك طاح وفهمتي، وبلاد مطيح السوق في هذيك البلاصه، خليه ما تسوقش انت، ما تبيعش. مي غير رجع لبلاصتو. هادشي اللي كاين. الارض الا كانت قريبه شويه للمجال الحضاري خذها، تقدر الثمن ديالها يولي مضروب في 2 3 4 10 على حسب
التسارع ديال النمو الديموغرافي في ديك البلاصه، والضمون ديال سميتو ديال على حساب العقار تمايا. كل ما كان كثير كل ما غادي تيقربوا لديك البلاصه، يعني غتقارب المجال الحضاري، كل ما الثمن ديالها غيدير بوم. فهمتيني؟ نعطيك مثال. خديت واحد الارض فلاحيه دابا عامين، خديتها ب70 درهم، دابا عطيني فيها 120 درهم، زدت نبيع الميدور 70 درهم من العامين، عامين عطاوني فيها 120 درهم الميدور في عامين. دونك انت تيبقى لك لو شو، ولكن انت تبقى في راس الشهر، تتبغي واحد البركه في راس الشهر، خذ ابارتمون كاين ولا محل كاين. سينون كنتي تتبغي انك حط فلوسك تنعسهم، خذ ارض خليها ومساها، عطي واحد عامين 3 سنين، شدها دير واقعها المسائل ديالها، سيجها وخليها ناعسه، بام طلعت للسما. نتمنى نكون جاوبتك باب الحق. Merci de nous contacter نتوما بزاف pour faire une conversation avec vous. صافي نعيط لك اخويا، واخا صافي نعيط لك، شكرا نعيط لك، مرحبا. شوف الاستثمار على المدى القريب عقار استثمار بعيد، وي وي على راسي، معقولة معقولة. فريد اللي هضر مع الدارجة، فريد علام، فريد صيفطتي ديك التصويرة صدعتني. عاود لينا اصحابك العاقة، ما فهمتش هاد العفاية.